على رسول الله وعلى من اتبع هداه. اخواني اخواتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جيت نقترح لكم واحد الوصفه غزاله للتجاعيد وشد البشره. لهاد الوصفه غادي نحتاجو الخرقوم، دانون مسوس، ودقيق الفورس، وقشور البيض. الاساس ديال هاد الوصفه هو قشور البيض، اوبليغاتوار خصهم يكونوا في هاد الوصفه لان المنافع ديالهم غزاله للبشره، وغادي تجربوها وغادي تشوفوا. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. كيف ما كتشوفوا دابا الخليط كملناه خلطناه. ممكن نحتفظوا به في الثلاجه حتى ل4 ايام، ما كاين حتى مشكل، نقدروا نستعملوه. المهم يبقى في بلاصه بارده، ونقدروا نستعملوه ونعاودوا نرجعوه للثلاجه، ماشي مشكل. وغنوريكم الطريقه كيفاش غادي نقدروا نستعملوه. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. ديال الاستعمال كناخذوا قماج، انا كنستعمل هذا النوع ديال القماج، او نديروا القماج الطبيعي اللي هو القهوه وشويه ديال السكر، شويه زيت العود، وكنقومي بهم الوجه ديالنا. انا المهم درت لكم ليكزامبل على يديا محروقين بالشمس ديال البحر. كنحكو مزيان، كنحكو حتى كننظفو مزيان، ومن بعد كنغسلوهم ونشفوهم ونطبقوا عليهم هاد الخليط اللي درنا. بالنسبه لهاد الخليط راه قشور ديال البيض واعرين واعرين واعرين، كينعموا البشره وكيحيدوا الخلايا الميته، كيحيدوا القشور اللي الجافه اللي كتكون في الوجه، والخلايا الميته، كيخلصنا من الترهلات ديال الوجه، وكيشد كيشد لينا البشره، وكيجعلها كتولي شابه ونضره، وكيعالج جميع امراض او مشاكل البشره، بحال حب الشباب والبثور والالتهابات الحساسيه اللي كتكون في البشره. بالنسبه لقشور البيض رائع بالنسبه للبشره. نحاولوا ديما نجمعوه وما نرميوهش، ونيبسوه ونطحنوه. كذلك قشورة البيض فيها بزاف ديال المعادن والاملاح والفيتامينات، وهاد المعادن وهاد الاملاح وهاد الفيتامينات كت كتجعل لنا كتعطينا القدره على تصدي البشره لجميع الامراض والالتهابات الجلديه. الخرقوم معروف المكونات ديالو. الخرقوم راه مبيض للبشره، حتى هو راه بحال شكل الكوماج، كينقي البشره وينظفها، وكيساعد على التفتيح ديال اللون ديالها، وكيوحد لنا لون البشره، وكيخلصنا من البقع الداكنه من اثار الشمس. فهو مقشر طبيعي بوحده، مقشر طبيعي للخلايا الميته، وكيحيد لنا دوك التصبغات اللي كتكون من اثار تعرض لاشعه الشمس اللي كتظهر لنا على البشره. المهم هذا الماسك غزال، كنخلوه نطبقوه على وجهنا، كنخلوه ينشف
تينشف مزيان كنقوميه واحد شويه بطريقه دائريه من التحت للفوق وكنغسلوه وكنحصلوا على بشره نضره وغزاله. صدقوني صدقوني الا تبعتوا هاد الوصفه ما غاديش تندموا. غزاله غتخلاو على جميع الماسكات اللي عندكم. البشرة رطبة ومشدودة مع المداومة بطبيعة الحال. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وإلى الملتقى بحول الله.